السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير وفي احسن حال. وحشتوني جدا من اخر فيديو، والنهاردة بقى راجع معاكم بفيديو حلو جدا بصراحة، مفاجأة. ناس كتير طبعا من اخر فيديو كنت بستعرض معاكم مشتريات رمضان بتاعتي، وفي ناس سألتني انت جايبة الحاجات دي منين، وخصوصا الحاجات البورسلين عجبتهم جدا وعجبهم الاسعار بتاعتها. فحبيت ان انا اعمل لكم كده جولة في المكان اللي انا اشتريت منه الحاجات البورسلين دي، لان عايزة اقول لكم المكان بصراحة فيه حاجات كتير حلوة جدا. فهصور لكم بقى النهاردة كل حاجة كده بالتفصيل. بصراحة المحل تحفة وفي حاجات تحفة، وكمان اسعاره حلوة جدا. طبعا انا هقول لكم على مكان المحل واسمه، وكمان هسيب لكم ارقام التليفونات بتاعتهم او رقم التليفون اللي ممكن تتواصلوا معاهم على الواتساب عليه، وكمان لينك الصفحة بتاعتهم على الفيسبوك علشان اللي حابب يشوف كل حاجة بينزلوها اول باول. هسيب لكم الحاجات دي في صندوق الوصف، وكمان في اول تعليق مثبت. زي ما انتم شايفين عندهم حاجات حلوة جدا بصراحة، وعلب الخزين كده التركي، وعلب التلاجة، وحاجات كتير جدا، والاطباق اللي بتدخل الميكروويف دي، وكمان رفايع المطبخ. ولسه حاجات حلوة جدا برضو هصورها لكم. زي ما قلت لكم الجولة النهاردة حلوة جدا، والمحل اسعاره تحفة، وكمان اصحاب المحل بصراحة ناس محترمين جدا وذوق كمان في التعامل. فيعني هسيب لكم كل حاجة بقى للي حابب يتواصل معاهم، وكمان عندهم شحن لأي محافظة موجودة أو أي مكان داخل مصر للي حابب يتواصل أو يشتري منهم حاجة. عايزة أقول لكم شايفين الحاجات جميلة جدا اللي عندهم، وكمان بدأوا ينزلوا ديكورات بقى بتاعة رمضان. كل عام وانتم بخير. دي بقى الحاجات البورسلين اللي أنا صورتها معاكم، عندهم طبعا كذا شكل. شايفين عندهم حاجات بصراحة حلوة جدا، وعايزة اقول لكم كل الحاجات دي اسعارها حلوة جدا، يعني بصراحة اسعار تحفة. زي ما انتم شايفين بقى عندهم تشكيلة كبيرة جدا من ديكورات رمضان وزينة رمضان. كل عام وانتم بخير. وعايزة اقول لكم ان اسعارهم بجد تحفة، يعني وانا بعمل الجولة كده وبشوف الحاجات دي واسعارها اتفاجئت ان الاسعار حلوة جدا ورخيصة بجد. طبعا منزلين تشكيلة كبيرة، بس كانوا لسه بينظموا فيها وانا داخلة كده بعمل الجولة دي معاكم. اللي حابب بقى يجيب حاجات رمضان وزينة رمضان تحفة بجد. شايفين بقى حتى المطبخ، ولسه هصور معاكم كمان في الدور اللي فوق. طبعا المحل دورين وفي حاجات جميلة جدا. المحل اسمه جاليري سيمبل، هنا في دمياط في تفتيش كفر سعد، جنب بنك مصر على طول في نفس الشارع. الجاليري بصراحة تحفة، وفي حاجات كتير، كل حاجة تخطر في بالكم موجودة هناك. طبعا في حاجات كتير هتجيبها، وفي حاجات يعني ممكن ما تظهرش كمان، يعني في حاجات اكتر من كده، بس الحاجات حلوة جدا. وعندهم حاجات تركي وحاجات تحفة بصراحة في المحل، جميل جدا، واسعار زي ما قلت لكم حلوة. واهم حاجة في الموضوع ان اصحاب المحل ذوق جدا في التعامل ومحترمين جدا بجد. فتقدروا بقى اللي حابب يتواصل معاهم زي ما قلت لكم هسيب لكم ارقام التليفونات. شايفين الجمال، حاجات تحفة بصراحة. ولسه كمان الجمال كله في اخر، يعني بعدين لما نطلع في الدور اللي فوق هصور لكم حاجات جميلة جدا. طبعا عندهم بقى كل حاجة زي ما انتم شايفين، مش قادرة يعني اقول لكم على كل حاجة بالتفصيل، وانا كنت عاملاها جولة كده سريعة علشان الفيديو برضو ما يكونش طويل معاكم. وطبعا هيبقى عندكم صفحة الفيسبوك بقى تشوفوا اول باول الحاجات اللي هم بينزلوها، لان على طول بيكون عندهم جديد. واللي محتاج حاجة برضو بيقدر يتواصل معاهم ويطلب لو محتاج حاجة معينة مش موجودة، طبعا بيوفروها على طول في المحل. كل حاجة زي ما انتم شايفين، وديكورات كمان للمطبخ وحاجات كتير جدا، والرفايع زي ما انتم شايفين كده. وفي طبعا تجهيزات برضو للعرايس حلوة جدا، يعني لأي عروسة كده او لأي ست بيت حابة تجدد كده من المطبخ بتاعها. فطبعا حاجات تحفة بصراحة. يعني كنت بحاول كده اصور لكم على قد ما قدرت في المحل.
هنا بقى زي ما انتم شايفين اطقم بقى الشاي والقهوة بصراحة تحف، حاجات حلوة جدا واسعارها برضو تحفة. عايزة اقول لكم عندهم تشكيلة كبيرة جدا تحفة زي ما انتم شايفين. هحاول اصور لكم كده، شايفين الجمال بجد حلوة جدا. عندهم حاجات بجد مميزة جدا وجميلة. هنا بقى برضو حبيت اوريكم كده اطقم البهارات. عندهم طبعا تشكيلة حلوة جدا وحاجات يعني كتير حسب بقى ذوق اي حد او حسب كمان الميزانية اللي معاكم. عندهم حاجات كتير جدا تناسب الكل، وكمان للعرايس تشكيلة تحفة. ودي طبعا تشكيلة كده من المجات، ودي طقم البهارات جميلة جدا والوان رقيقة وكيوت وحلو قوي. دي تشكيلة مجات، ودي تشكيلة تانية كمان. في طبعا يعني اشكال كتير جدا غير المعروضة دي كمان، يعني حاجات تناسب فعلا جميع الاذواق. دي طبعا مجات الشوربة كمان تحفة، عندهم اشكال كتير جدا. وهنا بقى الكنك بتاع القهوة ودي سبرتاية البايركس بالكنكة بتاعتها كده، بايركس برضو حلوة جدا واشكالهم كده تحفة. زي ما قلت لكم عندهم حاجات كتير، يعني في حاجات كمان انا ما قدرتش اصورها بصراحة. وعندهم كمان حاجات جرانيت وسيراميك، حاجات جميلة جدا. ودي تشكيلة تانية كده من المجات، هصورها معاكم كده سريعا. ودي طبعا الصواني بقى. عايزه اقول لكم اسعارهم برضو، يعني سألت على حاجات كتير الاسعار حلوة، بس طبعا انا مش هقدر ان انا افتكر كل الاسعار. شايفين الجمال بصراحة، حاجات روعة. الالوان كمان يعني حاجات شياكة بصراحة وجميلة جدا بقى للعرايس. انا كنت بحاول طبعا اصور لكم، بس الشمس كانت مضايقاني شوية في الكاميرا، مش عارفة بقى يعني، معذرة لان التصوير هنا مش واضح قوي. دي الصواني بقى، تشكيلة برضو من الصواني كده. ودي شنط المعالق. والصواني دي برضو تشكيلة حلوة جدا، جميلة جدا بصراحة. شايفين الجمال. وطبعا كده في اخر جولتنا حابة افكركم تاني بعنوان الجاليري. موجود في دمياط، تفتيش كفر سعد، في شارع بنك مصر،
طبعا هسيب لكم تاني هقول لكم ان انا هسيب لكم رقم التليفون في اول تعليق مثبت، وكمان لينك الصفحة على الفيسبوك، وهسيبهم لكم برضو في صندوق الوصف اللي هو السهم الصغير اللي تحت الفيديو. اتمنى ان الجولة بتاعتنا النهاردة كده في المحل تكون عجبتكم، وللناس اللي سألوني عن المشتريات يكونوا استفادوا، خصوصا اللي موجودين هنا في دمياط. وزي ما قلت لكم المحل فيه او الجاليري فيه شحن لجميع المحافظات، اللي حابب بقى يشتري من عندهم حاجة يقدر يتواصل معاهم. اتمنى ان الفيديو النهاردة يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تعملوا لايك للفيديو وتقولوا لي على رأيكم في التعليقات، ولو اول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس وتعمليه الكل عشان يوصلك مني كل اشعار وكل جديد بنزله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.